بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين قناة بيبل للتسويق العقاري والاستثمار العقاري. كما عودناكم كل يوم على جديد. النهاردة على بركة الله جبنا لكم شقة 10/10. هنبص مع بعض عليها دلوقتي، بس ما تنساش تشترك معانا وتفعل الجرس ليصلك كل جديد. رقم التواصل بتاعنا 0155 122 73 68. على بركة الله نبدأ مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. نخش عليها باب حديد وباب خشب، واخد بال حضرتك؟ على بركة الله نبص مع بعض. أول حاجة تقابلك على إيدك اليمين أوضة، أدي فيها سرير، وادي فيها سرير الناحية التانية، واخد بال حضرتك؟ وادي السقف عندك أهو حضرتك. دي كده أوضة، تمام؟ اول ما تخش على ايدك اليمين في الطرقه كده يبقى فيه ايه؟ اوضه حضرتك. وهنا الغاز حضرتك اهو، تمام. نخش نكمل مع بعض كده بقى في الطرقه. نكملوا مع بعض اهو. نخش في الطرقه كده على ايدك اليمين هنلاقوا ايه؟ الحمام. الحمام ادي الحوض اهو الاعلى، محطوط جواه غسالة، بمعنى ان الحمام يعني مرتاح وشايل كل حاجة، شايل الغسالة ومرتاح، يعني الحمام مش ضيق ولا اي حاجة، تمام حضرتك؟ اهو ووريناك الغاز دلوقتي، تمام. نخش مع بعض كده نكمله اهو. على يدك اليمين برضو هتلاقي مطبخ امريكان اهو زي ما انت شايف اهو، مطبخ. والميه اهي، عشان الناس بتقول الميه قبل ما الميه اهي، تمام. نخش نكمله مع بعض كده. من المطبخ نخش على الصاله. الصاله اهي، تمام. نخش في البلكونه. واخد بال حضرتك؟ ادي البلكونه. نفتح البلكونه على الشارع. البلكونه على الشارع مش مجروحه الشقه اهي زي ما انت شايف. ادي الشارع، واخد بال حضرتك؟ نخش نكمله مع بعض كده. ودي الاوضه التانيه. دي الاوضه التانيه، دي سرير اهو حضرتك اهي. الأوضة برضو على الشارع، برضو الشباك بتاعها على الشارع اهو، تمام. نوفيكم بالسعر دلوقتي حضرتك. المطلوب فيها 150,000 جنيه. الراجل صاحبها طالب 150,000 جنيه. الدور الخامس وشغالين في الأسانسير، تمام اهو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.